السلام عليكم، حياكم الله. قديما قالوا الطيور على أشكالها تقع، وهذا الكلام صحيح. فقد رأى رجل صقرا وغرابا يطيران معه، فقال سبحان الله، ملك الطير مع غراب الجيف لا بد أن بينهما تشابها. فلما هبطا على الأرض ومشيا فإذا كلاهما أعرج، فكل يحن إلى شكله وإن كان من غير جنسه. قل لي من تصاحب أكن لك من أنت، يعني حدثني عن أصحابك وأخبرني عن أقرانك وخلانك أكن لك من أنت. فهذه قضية مهمة، وقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. فاتق الله في صحبتك فإنها مؤثرة غاية التأثير.